صباح الخير المتتبعين الغاليين، شحالكم ياك لاباس ياك الخير، شفتكم مع الصحة مع الوقت ياك هاني عندكم ياك بخير، شفتها ليكم كامل ياك لاباس ياك بخير، شفتكم مع الصحة ومع الوقت ياك هانيين ياك مهنيين ياك بخير وعلى خير، شفتكم مع الصحة ومع الوقت ياك هاني عندكم. مرحبا بكم وسهلا وهلا يا المتتبعين الغاليين داخل الوطن وخارج الوطن، وجمعة مباركة علينا وعليكم وعلى المسلمين أجمعين. اختكم اليوم فطرت مع الصمت، اليوم اخترت نعدل لولادي الطعام قالوا بغاوه، واخترت نشاركو معاكم. راني نعدل ليهم الطعام، وراني لا جبت لا الكرشه ديال الغنم وعدلت منها الشي في الجميلة الطيب باش لهي، عدلت منها الشي في الجميلة الطيب مع البصلة والربيع والعطرية اللي نكسكس عليها، وشي منها وراه عندي كما تشوفوا الطعام. خسرت لي خوتي هذه اللي نصور به، عدت تم الضاربة معها باش كان نرصيها فوق شي حاجة بحال باش خصني نحطها فوق شي حاجة عاد نصور بات تسكليا. نخاف التليفون طيح لي في الماء. عارفين التليفون اللي على سبالة يطيح ليا في الماء. بغيت نشارك معاكم غدانا. هنا راني درت الكرشه نقله هي بصله ومطيشه. هنا عندي الطعام نردو درك على زبدين نقطع الخضراء. بسم الله. هادشي اللي عندي من الخضرة يا الخوت غادي ندير، ما غادي نمشي الاول انا للخضره باش نهزها كريدي باش ندير الغدا اللي عندي، ندير بانيلو ما نكذب عليكم، باش غادي نمشي نكريدي الخضرة ونعدل الغدا ونصورو. ما غادي نكريديه لانه عارفه عني ما عندي باش نخلصها. ها هو الكريمة خلصتو والماء والضو ما خلصتو، ومشينا نكريدي الخضرة باش نصورها. اللي عندي في داري غادي نعدل به غدا وليداتي ويتغداو به ونروح نفرح ندير باني باش ما كان. المهم ولادي ما يبقاو بلا غدا، هاد النهارات نصوم عنهم ويظلوا فما ما يبغوا يتغداو، وما الا ما شافوني انا قاعدة معاهم عند الميده ما يتغداو. خاصني ضروري تم نصوم نهار ونفطر نهار باش ندير لهم غداهم. غير كاع عطله ماشي مشكل، اللي يجبروا ليه يوكلوا ويظلوا في الدار، راهم يعودوا يقراو. واللي صعيبة الوقت. اللي في داري اللي عندي باني به غدا وليداتي، وما نمشي نكريدي انا باش نوحل مع الخضار ونتحاشم معاه ونعود كاع شداني نكريدي ولا شي لساني ديباني باللي عنده. هذا راه خوتي لا ما عطيش، هذه راه ما هو اللحم لعله يقول عنه حد اللحم مطروح، اللحم راه ما كنشروه ما نكذبوش على الله، انه ما في استطاعتنا باش نشروه ما كنشري. راه غير مطيشه اللي مطحونه في سمو، درتها في الفريغو باغي ندير منها الطعام وجبدتها ما بغات يتقل. حتى القرعة غلات 5 دراهم، ما تجيب لك كاع اللي كلشي. الله يحضر السلامة، زاد وكلشي غلا وكلشي. نطلبوا من هنا الله يرحمنا برحمته الواسعة. الوقت صعابت وصح يا أخي، راكم عارفين الوقت منين. القياس ديال الخضرة اللي قلت لولادي اللي ليه نعدل، ما غادي نفايت وما غادي نكذب. اللي ليه نعدل ورا الكاميرا عدلو قدامها، ماشي انا قدام الكاميرا نزوق وراها نكذب ابدا. داكشي اللي مالفه نعدل ورا الكاميرا نعدلو قدامها. بصلة والثوم، بسم الله. ندير الخيزو نديرها حتى هو مطيشة بزاف ما تفكت. الفلفلة راني ما شويتها ما والو، شفتها شفتها. نخلي غراتي يهرش الطعام باش نخليه يتفيتق. ما حد انا ندير غير نص كيلو ديال الطعام انا ولا وليداتي. الطعام نخليه حد نقلي الكاميرا، راني معمرة تاعي على الفاخر ونعمر تي انا وليداتي ونفطرو محد غدانا يطيب. هو هذا يا الاخوات الغاليات المتتبعين، الاخوت والاخوات، اختكم جات معاكم الغداء. راني مشيت نجمع الدار باش شطب، باش نجمع داري باش نقاد سميتو. مازال نحب هاد الكاميلات نقلاها نمشي نجمع الدار باش نرد غدا وليداتي. ديالنا الحامي. جميلة نقلة راني نجمع الدار. استغفر. رجعي واحد الظهر مواحد يا خوتي بيض الحربي والحمد لله، اللهم لك الحمد. الله اصبر علينا يا المتتبعين الغاليين، صبروا علينا والله نخليكم يا المتتبعين الغاليين. طريق راني لهي، انا راه وجدت الطعام جميلة، راه كتنقلب باش ندير غدا وليداتي نمزري عني. راك نمشي نكمل لهم اتاي باش يفطروا، نعمر اتاي على الفاخر. نرطب راني لازم نسقيه. ولدي مشى للجامع، خرجت من الجامع دابا. بسم الله. بسم الله. هنايا غادي نسقي الغدا. بسم الله. هذا هو غدانا، الحمد لله، اللهم لك الحمد البسيط. شاركوا مع خوتي المتتبعين. الخضرة ما كياكلوها ولادي لا نخسروها، وبلا ما نضيع الخضرة نكثرها بزاف، ندير منها غير القياس. نعم ولادي في شكل ما كياكلوا الخضرة، ولا عدت اللي نديرها نخسرها، اللهم بلا ما نخسر الخضرة نخليها نديرها لهم. بسم الله. بسم الله. ندير غير الكرش. ماشي كرش اللي يقول حد راه دايرة الكرشه تاع البل، هاي دايرة لا الكرشه تاع الغنم. ولادي كيبغوا البلول، خصني ضروري ندير لهم البلول. عندي ذا الصغير كاع الله يسهل كيبغي سميتو غير اللبن، واللبن ما الاستطاعة ما كاين باش يجي، اللهم نعدل. هذا هو غدا اختكم البسيط، راعي الحمد لله، اللهم لك الحمد يا ربي، رانا حامدينك على هاد النعمة. غدا بسيط راه ماهوش شي حاجة ليه، الحمد لله. هو غدانا. ايوا مرحبا بكم وسهلا وهلا وني بكم. ما تنساوني من ال like وال partage، الله يسهل عليكم.